البنات، مساء الخير، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كاين بزاف نساء اللي يشرو gel douche، يحبوا الريحة تاعو. كاين اللي تخير vanille، اللي تحب plutôt les fruits كيما framboise et tout، وكاين اللي تحب naturel sans HP ولا كل وحده، ولا على كل حال و le goût تاعها، و ça dépend على البشرة تاعها، نوع البشرة تاعها. انا ما نكذبش عليكم البنات، جربت بزاف les gels douche، بصح كاين واحد gel douche راني حابة نتقاسمو معاكم. وعلى بالي بلي كاين ناس بزاف يقول لك gel douche يقعد في الدوش، بصح ما يقعدش الريحة تاعو في le corps تاعنا. راني حابة نتقاسم معاكم هاد gel douche اللي يقعد vraiment في الدوش ويقعد تاني في le corps، اللي vraiment هايل البنات. و grâce à بنتي ميليسا اللي vraiment je l'ai découvert. نكذب عليكم البنات، انا ما كنتش نعرفه. مالا هذا هو البنات. الا راكي عروسه ولا vraiment كي حابة الريحة vraiment عطره وقويه في le corps تاعك، هذا هو le gel douche اللي يقعد. وزيد بزيادة ديري قطرة برك، تخلي واحد الريحة في le corps تاعك يقعد حتى 24 heures بلا ما ديري حتى حاجة. البنات، ننصحكم به، شراتو من عند Sephora. Voilà، bisous.